اللي صار انه احنا المعدلات الكلية مالتنا جدا عالية، يعني انا واحد من الناس معدلي 91، اصدقائي اللي وياي معدلاتهم هم تقريبا من 87 فوق، والسنة اقل معدل قبلته 95. وجماعه الاجهزة الطبية بالكليات الاهلية معدلاتهم 60 57، وطلقوا لهم بالاستماره الجديدة انه تعيين مركزي. اللي دا يصير بعدين الكليات الاهلية اول شيء مقرراتهم ياخذوها من عندنا، مناهجهم من عندنا، ونفس الشيء مستوى التعليم مالتهم اقل من مستوى التعليم مالتنا. احنا علينا تشدد بكل شيء، من ناحية التعليم، من ناحية حتى الملابس، تصرفاتنا بالكلية، كل هاي الامور. الاساتذة مالتنا شوية هواي صعبين والدراسة صعبة، وهذا كليته يطلع وكيل الوزارة يقول انتم قسمكم اصلا انا ما سامع بيه، لانه الاستمارة اللي طالقيها بالتعيين اسمها تقنيات الاجهزة الطبية، يقول انتم هندسة، يعني اسمنا ما سامع بيه. بمجرد انه يغير التسمية مالت القسم يسقط حقي بالتعيين وما يخلينا نتعين. السبب انه الكليات الاهلية هي تابعه اصلا لنواب بالاساس ولمسؤولين حكوميين، فبالتالي شلون يروج لها؟ يا اما بيجي قرارات ويسقط حق اللي لهم اولوية، يعني انا فرق بينه وبين ابو الاهلية تقريبا ب 30 درجه بالمعدل. بتعب جبناها، لا طلبنا من احد ولا غشينا ولا سوينا شيء، فالحق لنا الاولوية. وهاي بعد احنا جينا هنا وان شاء الله خير، بلو دولتنا ما متاملين منها شيء، صار من 2003 لحد هسه لا كل شيء، لا من ناحية التعليم ولا من ناحية التعيينات، وهاي الله موجود. طبعا احنا احد خريجين هندسة تقنيات الاجهزة الطبية، ويانا طلاب من مرحلة ومراحل، المراحل الاولى والثانية والثالثة والرابعة، همينا عارفين كلياتهم تعرف انت، في سبيل انه مطالبه بحقيتنا بالتعيين. احنا تعييننا كان موافقة عليه كانت بال 2007 لحد 2007 لغى التعيين، ما حد يعرف السبب. فاحنا شنو نطالب الوزارة انه تعطينا حقيتنا بالتعيين، واللي اكثر خلانا نطلع انه جت موافقة نعطينا استماره الكترونية وتعيين مركزي للاهلي، كليات الاهلية. فيعني هاي باي قانون، يعني بهسه اذا احكيك اياها ما تعقلها، تقول هذا اهلي دافع فلوس يجي يتعين واحنا ماكو تعيين. فاحنا ما دعم مادي كلها هسه هاي في رسالة انه يابا لا حد يروح للحكومة، يروح اهلي، وكلها هسه كلها صارت تجارة عبارة عن الشركات الاهلية، عبارة عن دعم مادي، يعني هي الدولة تدفع فلوس للشركات الاهلية والمستشفيات الحكومية كل شيء ما بيه. فنفس الحالة احنا يعني. الشغلة الثانية، احنا الفرع الوحيد اللي بالصحة اللي ما بيه تعيين من 2007 لحد الان، الفرع الوحيد اللي بالصحة ما بيه تعيين. شكو شيء له علاقة بالصحة، تمريض، معهد اجهزة طبية، واحنا بكالوريوس وابو الدبلومي تعيين واحنا ما حد سمعنا. شغله ثانية، تعرف انت الكليات الحكومية دعمها يصير قليل وما حد يتعاجز، هي الكتب شهر يلا توصل، الكتب والجزمه. الاول على الجامعة سنة يلا اجا تعيين، الاول على الجامعة. فاحنا نريد من خلال القنوات انه توصل صوتنا، تعرف انت القنوات هسه صارت اكثر شيء ال social media والهاي، فاحنا من خلالكم ان شاء الله نتامل انه ناخذ حقنا، واحنا ما بلا شو اسمه كله في شيء سلمي، بس مجرد مطالبه بحقوقنا. احنا اليوم جينا هنا امام وزارة الصحة نسوي وقفه احتجاجية ضد القرارات الاخيرة اللي صدرت من الوزارة، اللي هي بشان التعيين المركزي. طلقوا الاستمارة تكون للقسم مالتنا فقط للكليات الاهلية وتركوا الحكومي، مع العلم نحن الحكومة مجرد كليتين، اللي هي هنا اللي هي الكلية التقنية الهندسية قسم بغداد اللي هي موجودة بالدوره، والثانية اللي هي موجودة بالموصل تقنية الشمالية. احنا قسمنا موجود بالحكومي فقط اثنين، بينما بالاهليات موجود هواي. طلقوا حاليا بس استماره تعيين الاهلية، احنا اعدادنا كلش قليله، مجرد انه احنا كان تعييننا موجود مركزي لحد تقريبا 2007، ورا 2007 هم اكو طلاب تعينوا بصيغة عقود، وراها توقف القرار مال التعيين بدون اي قرار يعني منطقي او اي شيء، انه لان الدولة بحاجة لقسمنا، بس ما اعرف ليش وقفوا التعيين مالتنا، ولحد الان ماكو اي طالب متعين. اتجهوا طلاب الى الخريجين الى الاهليات واللي يشتغلون عماله ما اعرف وين، لان ماكو شغل تعرف. التعلم له سبب معروف، انه الكليات الاهلية دائما تكون تابعه للمسؤولين وللدوله هي، فاكيد الفلوس اللي راح تجي لا بجيبي ولا بجيبك ولا بجيب ابهاتنا، هي اكيد لهم للحكومي، فشلون يسوق الكليات الاهلية مالته؟ بهيك قرارات انه يعين اهل الحكومي ويعوف عفوا اهل الاهلي ويعوف اهل الحكومي قاعدين كل شيء ماكو. احنا اليوم جينا هنا وبعد ما نعرف حاليا، ما حد طلع عنا للاسف الشديد، ما حد يتقابلنا، بس اكو نواب استقبلوا طلاب، اكو يعني شوية تحركات عندنا، وان شاء الله نقول خير، وان شاء الله خير. احنا جايين هنا نطالب تعييننا، يعني احنا ما نعرف الكليات الاهلية دا يعينوها هندسة تقنيات اجهزة طبية، خريج قبل سنتين، يعني قاعد لا تعيين لا شغل. هاي تروح لكل هذا الشركات الاهلية الساعة راتب 400 500 الف شيء، كيف الراتب 400 500 ما يسد مصروف شهر. فاحنا طالب تعييننا، احنا الكليات الاهلية دا يعينوها بمكاننا. الكليات الاهلية يعني حسب ما افتهمنا أن الكلية الأهلية متفقين باتفاق مع الحكومة مستثمرين أنه دا ينطوهم نسبة على كل طالب حتى يحجزون الأماكن الشاغرة اللي هي فوق الطاقة الاستيعابية مال التعيينات مال الهندسة التقنيات الأجهزة الطبية. احنا جايين نناشد وزير الصحة، دا ناشد وزير الصحة مطالبة بالتعيين. يعني هاي الشباب الواقفة هاي كلها خريجة، معدلات الحد الادنى للمعدلات عندنا 90، ابو الكلية الاهلية معدله 50 50 و60، دي يتعين واحنا ضالين. يعني من هو يتعين؟ فلوس، اتفاق مستثمرين بين الكلية الاهلية وبين البرلمانيين نقولها، يعني هذا ينطي هالقد يعني مبلغ مثلا مليون على كل طالب حتى ينطيه تعيين مكانه، واحنا واقعين بيها، احنا لا عندنا واسطه، يعني لا نقدر ندفع هذا المبلغ المطلوب، وواقعين بها احنا بالنص، يعني لا بين حالنا وما صايرين. وجايين احنا جايين نطالب وزير الصحة، يا وزير الصحة رحمة على والديك، والله خلصت قلوبنا، متنا والله، رحمة على والديك، رحمة على والديك، شوفونا حل، شوفونا حل. اسمي علي قاسم عباس، مهندس أجهزة طبية. بس أريد أسأل سؤال واحد للسيد الوزير والكل الملحقين بالوزارة. أنا من كطالب لما طلعت معدل 87، أنا خريج إعدادية تطبيقي، طلعت معدل 87 قبلت هندسة أجهزة طبية. لما يجي صديقي اللي هو كان يدرس وياه بنفس المدرسة مطلع معدل 65 ورايح بفلوسه دارس بالكلية الأهلية، وهسه هو حصل تعيين مركزي وأنا لا. زين أنا شنو ذنبي؟ لما أنا تعبان ومطلع المعدل عالي وهو يجي بفلوسه، لأن أنا ما عندي إمكانية وما رحت كلية أهلية، هو يجي بفلوسه يروح الكلية الأهلية ويحصل تعيين مركزي وأنا ما محصل. زين إحنا شنو ذنبنا؟ رأيك شنو السبب؟ ليش مثل ما قالوا الشباب إنه الجماعة الأهلية لهم ظهر، كل من ملتحق مسؤول ومدعوم من قبل مسؤول، والكليات الأهلية كلها تابعة المسؤولين، ما عندك كليات الحكومة ما حد يعترف بهن، بالأخص يعني الكليات هسه مالتنا مستوى مالتنا صار كلش ضعيف. قابلت واحد من المسؤولين؟ لا والله ما حد طلع لنا لحد هسه، واحنا نامل انه واحد يجي يقابلنا ويسمع صوتنا، لان احنا هالوضع مالتنا كلش ما نقبل به ابد وما راح نسكت. ناشد وزير الصحة، خريجين هندسة التقنيات الاجهزة الطبية، اجى كتاب التعيين شمل بس الكليات الاهلية، ما شمل الكليات الحكومية. ليش؟ هل من اللائق انه انت تشمل واحد معدله 50 وما تشمل واحد معدله 90؟ برأيي السبب انه الكليات الاهلية اغلبها تابعه الحكومات واحزاب سياسية وجهات اغلبها مدفوعة من الحكومة. يعني تقريبا حسب ما وصلنا يعني اكو لوائح سرية انه كل طالب يتخرج يدفعون $1,000,000 تقريبا على مود يعينوه بالحكومي، واحنا هذا حالنا، ما معترف بينا، كليه غير معترف بيها، كليه ما منسية تماما، موقعها ما يعرفوه، الوزير يقول ما اعلم بيها، وزير الصحة يقول ما عندي هيك كليه اصلا باللوائح، لا هي هندسة، لا هي تابعه لوزارة الصحة، ولا هي تابعه لوزارة الصناعة والمعادن، ما يعرفون وين يعينوهم. السلام عليكم. اليوم جايين نظاهر يا خريجين الهندسة الاجهزة الطبية لاخواننا اللي تخرجوا من 2007 لحد الان ماكو تعيين مركزي، التعيين المركزي كله الاهالي الكليات الاهلية، واحنا لما يعينونا. ليش؟ لان احنا لو عندنا فلوس يعني من جينا الكليات الاهلية او يعني من جينا الكليات الحكومية، كان رحنا كليات اهليه، جينا كليات الحكومية ولا عندنا تعيين، هم يسدونا ويفضونا عن المشكلة ويخلون الطلاب لا يدرس ولا بد يبطل. احنا طلاب معدلاتنا 90 والسنة ما قبلت اقل معدل 95. شنو السبب اللي ما يعينونا؟ غير يقدموا لنا سبب واضح ما يعينونا. حالنا حال المعهد الطبي، المعهد الطبي قسم الاجهزة الطبية يتعين، واحنا مهندسين الاجهزة الطبية ما يعينونا، شنو السبب ما اعرف. نطلب من وزير الصحة والوزير ورئيس الوزراء ان يعيننا، وشكرا. يعني احنا تفاجئنا بقرار وزارة الصحة بتعيين الكليات الاهلية وعافوا الكليات الحكومية. يعني ابو الكلية الحكومية معدلاتنا التسعينات، والحد الادنى لسنه 2018 معدل 93، بالاضافة الى ان الكليات الاهلية يقبلون 55 و60. احنا مو يعني انه زعلانين انهم ما تعينوا، بالعافية عليهم خلي يتعينون، بس غير ينصفونا بالبداية الحكومي بعدين الاهلي. هاي التعليمات كلها صادرة بالعراق، يعني هم صارت مخالفة من وزارة الصحة، يعني ما يصير هيجي. يعني حقوقنا وين؟ احنا وين نتجه؟ احنا ما عندنا غير وزارة الصحة. بصراحة ما اعرف، يعني ناس تقول برلمانيين، ناس تقول شغلات متدخلين بيها سياسيين كبار، امور شغلات جايبين لهم موافقات. شلون صدرت الموافقات؟ هم تقنيات اجهزة طبية مكتوب، وهم يمتحنون نفس امتحاناتنا بالمرحلة الرابعة رصانه، 3 مواد رصانه يمتحنون ويانا نفس موادنا، تخرجوا نفسنا، وبمواد يعني كافيه الليزر وغيرها امتحنوها ويانا، وقسمهم هندسة تقنيات اجهزة طبية اللي هي حالنا احنا الحكومي. ليش تفاجئنا يعني بصراحة؟ ليش الاهلي تعينوا والحكومة بقوا بدون تعيين؟ يعني نرجو من وزارة الصحة ونرجو من الدكتور علاء العلوان يعني ينظر لهاي الطلاب كلها، يعني هاي العوائل كلها بال 700 عائلة، يعني وين يروحون؟ اول وتالي هم مرجعهم لوزارة الصحة، ماكو اي وزارة تستقبلنا، وين نروح؟ اذا احنا لازم احنا نشتغل بالمستشفيات، الصيانة وغيرها، ادامه الجهاز، يعني حتى يعني نتعين بمكاننا المضبوط. بصراحة نرجو من عنده انه وقفه اعلامية، احنا واقفين اليوم، نرجو من عنده يصدر لنا قرار ويلحقنا ويرجع لنا حقنا المسلوب من عندنا، يرجعنا بالتعيينات المركزية. انت تقدر تسوي شغل الك. والله. أنا مهندسة آية، خريجة كلية التقنيات الهندسية لتقنيات هندسة الأجهزة الطبية. طبعا احنا نناشد وزير الصحة بإعادة النظر بشمولنا بالتعيين المركزي، كونه كان موجود أصلا حد عام 2007 وتوقف التعيين إلى لحد هذه السنة. تفاجئنا قبل فترة بنزول استمارة التعيين المركزي القسم هندسة تقنيات الأجهزة الطبية جامعة الحسين الأهلية. فاحنا نطالب أنه إعادة شمولنا احنا، لأنه ما يصير أنه الأهلي يتعين واحنا الحكومة متعينين. احنا ناس تعبنا على نفسنا، معدلاتنا عالية 4 سنين بالكلية، قبلها بالسادس معدلاتنا عالية وطلعناها ودخلنا هاي الكلية. ما من والله هاي المسألة اللي احنا ما نعرفها، اكيد اكو شيء كبير وراها، ما معقولة يعينون الاهلي والحكومي يعوفوه، فتبقى هاي بعد منو اللي راح يطالب بها ما نعرف، بس اهم شيء احنا حقنا نريده، لانه هذا حقنا ما راح نسكت عليه ابدا. مهندس نور الدين قاسم، مهندس تقنيات اجهزة طبية. الكل اكو بعض الناس ما تعرف شنو مهندس اجهزة طبية، مهندس الاجهزة الطبية هو العصب الاساسي الموجود بالمستشفيات من ناحية نصب، صيانة، تشغيل الاجهزة الطبية، تطوير الملاكات الهندسية، تطوير الاجهزة الطبية، انت ماكو جهاز طبي يدخل للخدمة بالمستشفيات اذا مو مهندس الاجهزة الطبية يكون قائم على كل امور الجهاز. احنا بالبداية كنا التعيين المركزي مستمر مالتنا توقف لحد 2007، كنا مشمولين بالتدرج الطبي. بعدها تحولنا الى قسم هندسة تقنيات الاجهزة الطبية باعتبار احنا ملاكات هندسية انشال من عندنا التدرج الطبي، وهذا نقول احنا واقع حال واقع البلد. استمر الحال لحد 2010 بدا القسم هندسة تقنيات الاجهزة الطبية ينفتح بالكليات الاهلية. اوكي، كل قسم موجود بالحكومي ينفتح له رديف بالاهلي. بس مو معناها توصل بالحالة بالدولة انه تخلي التعيين المركزي واطلق درجات وظيفية اشمل بها فقط الاهلي وما اشمل الحكومي. الحكومي اللي معدل 93 وطبل هذا القسم، 93 وطبل هذا القسم، ويجي ابو الاهلي اللي معدله 58 وطبل هذا القسم. السبب انه الدولة هي نفسها دولة متعاونة ويا مستثمرين كليات الاهلية. انا مستثمر بكلية اهليه واجي ابدا اقبل الطلاب مالتي فوق طاقتي الاستيعابيه، الدولة تخلي طاقة استيعابيه للقسم اي قسم هندسي او قسم مجموعات انسانيه، تقول له انت اقبل 200 طالب. من اجي انا اقبل 400 طالب فوق الطاقة الاستيعابيه، شنو المسوغ؟ مستثمرين الكليات الاهلية دفعوا عن كل طالب مبلغ مو اقل من 1,000,000 دينار حتى ينقبل ضمن المقاعد اللي خصتها الوزارة اللي هي فوق الطاقة الاستيعابيه. هذا كله جاي يؤذي المنظومة التعليمية. يؤذي المنظومة التعليمية، وكلنا نعرف شنو التعليم بالاهلي، كلنا نعرف. هل توصل من الدرجة انه اقارن طالب الحكومي؟ اللي تخرج بصعوبة وطب للقسم بمعدل 93 نفس الاهلي؟ طرقنا كل الابواب ونعرف من اللي خلى هذا الشيء يسوي، خلى انه التعيين فقط للاهلي. اكيد الوزارة هو هذا ردها، اكو تعاون بين الوزارة، بين النواب، بين المستثمرين، وانا مسؤول عن هذا الكلام. قابلنا احد من مسؤولين الوزارة، يقولون اكو فد فقره مهمة، اكو كليه من الكليات غيرت اسم قسمها، خلت تقنيات اجهزة طبية، مو هندسة تقنيات اجهزة طبية، حتى ينشمل بالتدرج الطبي. هل ممكن قسم يغير تسميته مباشرة واكو قسم له رديف اللي هو التوأمه بالكليات الحكومية؟ يعني هو يمتحن وياي وياخذ رصانه علمية من عندي، مناهجه من عندي، وماجستير من عندي، يغير تسميته؟ اكو تواطؤ بالموضوع. يغير تسميته بيوم وليلة؟ ما ممكن، حتى في سبيل يفتح له استماره يقدم بيها فقط ابو الاهلي اللي هو نفس قسمي، وطلاب الكليات الاهلية هذول اللي جاي احكي بيهم واللي قدموا استماراتهم كلهم نعرفهم وملتقين بيهم وهم نفس القسم مالتنا. شنو المسوغ اللي غيروا تسميته؟ يا ولد تعالي جاي. احنا بسم الله الرحمن الرحيم، احنا طلبه وخريجي قسم هندسة تقنيات الاجهزة الطبية. عندنا كليتين تخرج موجودة بهذا القسم، الكلية التقنية الهندسية الكهربائية الموجودة ببغداد هنا بالدوره وبالموصل، هاي الحكومية حصرا. بالجديد يعني ما صار لها تقريبا بال 2011 بلشت الكليات الاهلية تنفتح بهذا القسم. احنا اليوم وقفتنا احتجاج لان الاستمارة اللي نزلت لوزارة الصحة شملت فقط الكليات الاهلية، واحنا المفروض انه الاولى ما شملتنا بالاستماره. طبعا شيء مفاجئ وما صاير باي دولة. صاير يعني فد اتفاقات، لان احنا هسه من نروح على رحنا لمحمود الحسن صار يعني فد اسلوب مو حلو ويا تعامله ويانا. فمن هذا الباب انه احنا ناشد كل المسؤولين، مجلس النواب، كل الشرفاء انه يوقفون بجانبنا، لان احنا معدلاتنا عالية. دخلنا الكلية انا معدلي 90، جماعتنا معدل 94، هسه بالجديد 96، السنة اللي فاتت اقل معدل القبول بهذا القسم 93. فحرامات يعني هسه احنا نخلص وين نروح؟ هو احنا الباب الوحيد اللي يستقبلنا هو وزارة الصحة، لان احنا حصرا شغلنا على وزارة الصحة، لان يعني ماكو غير وزارة. احنا تخصصنا دقيق اجهزة طبية، فلازم انه يكون قبولنا فقط على وزارة الصحة. احنا من نروح للوزير او وكيل الوزير او اي احد ثاني يقول والله احنا ما ندري بكم، انتم معقول اكو حكومي؟ زين انتم اذا انتم ما تعرفون شلون نزلت الاستمارة للاهلي؟ شيء غريب يعني. سبب وقفتنا انه احنا اولا اني فرح محمد، خريجة هندسة تقنيات اجهزة طبية، جامعه التقنية الوسطى. سبب وقفتنا انه نناشد وزير الصحة بشمولنا بالتعيين المركزي اسوة ببقية بكلية الحسين الجامعة، بعد ما تم شمولهم واحنا ما شملنا. احنا جايين بهاي الوقفة التضامنيه، اولا نسال انه نريد توضيح عن هذا الامر، لانه اولا ما يصير ما يرهم انه يشمل كليه اهليه وما يشمل كليه حكومية، هو التعيين واحد، اذا يريد يشمل الحكومة والاهلي، مو يعوف الاهلي يعوف الحكومة اللي معدله 90 ويروح على الاهلي اللي معدله 60، مع احترامي للاهلي. بس احنا نريد نشوف تفسير يوضح لنا انه ليش هيك. قابلنا مسؤول، يعني اكو كتب رسمية، اكو النقابة مالت المهندسين دا تشتغل لنا انه يقولوا لهم انه انتم ما مدروجين ضمن التدرج الطبي، قانون التدرج الطبي 2006، زين احنا اذا مو ضمن هذا القانون ليش الاهلي؟ يعني الاهلي مو هندسة، الاهلي حاسبين على التقنيات الطبية كقانون انه ما يصير نفتح قسم اهلي، يعني قسم بكلية اهليه هو مو موجود بالكلية الحكومية. فاحنا نريد توضيح عن هذا الامر اللي صار، ونريد عدالة انه ينصفنا وزير الصحة. انا طالب مرتضى خيري، طالب هندسة اجهزة طبية، تقنيات اجهزة طبية. طبعا غيروا الاسم على المود هاي السالفة مال التعيين، تعرف بها صارت بال 2007، غيروا الاسم، انلغى التعيين من قسمنا اللي هو قبل كان بدون التقنيات، صارت هاي مال التقنيات انلغى التعيين. طبعا شغله ثانية احنا ننبه عليها، صارت هاي مال اهلي، اعطوهم تعيين مركزي جماعة الاهلي اللي هم معدلاتهم يعني 58 و57 مقبولة بهذيك الكليات الاهليه، انقبلوا هناك، وهسه صار لهم تعيين مركزي، واحنا جماعة التسعينات انقبلنا بالحكومي. يعني هسه المعدل 92، 92 و93 و94، هي المعدلات المقبولة عندنا. السبب يعني انا اقول لك، اكو ناس تتحرك واكو ناس خامله. احنا من الناس الخاملين. ناس تحركت بالكليات الاهليه، عندهم معارف، عندهم فد علاقات خلت لهم هذا التعيين، صعدوهم، قدروا يصعدوهم، لان هذا من سمع الاهلي بيتعين والحكومة ما بيتعين، ابو الاهلي منو راح يسوي؟ طبعا ابو الاهلي يقول راح تجون طلاب زين. يعني شلون تقول انا ليش رايح حكومة حتى لو معدل عالي؟ شنو الفائده؟ انا ما راح اتعين حتى المعدل عالي. المفروض هو قانون، المفروض يعني التعيين قبل كان التعيين يتقدم الحكومة على الاهلي، الحكومة الى الافضلية بالتعيين، الحكومة الى الافضلية بالتعيين، بس هسه صارت بالعكس. هسه صار التعليم كله اهلي، يعني المدارس، يعني من الابتدائي، الروضه، كله صار اهلي. هسه احنا وين جاي نتقدم؟ نتقدم على التعليم الاهلي، فهيك هي صارت. احنا طلاب حكومي كل احنا المعدلات اقل واحد بينا هسه هاي تشوفهم اقل واحد 90، هاي السنة 90 ب 95 معدلات. اكو يعني طلاب ويانا 100، طالب هسه اعرفه 100، واحنا اغلبنا طلاب محافظات، انا من السماوه، من بصره، ناصريه، كربلاء، من موصل، كلها جاية هنا تريد يعني شيء تعيين على دراستها هندسه. يعني ما بها اي وجه حق انه تعين الاهلي اللي جاي معدله 57، 58 وحتى 55، ان بس مجرد لانه يدفع فلوس وعنده علاقات، وجماعه الاهلي يعني مجرد اجندات، وهال يعني هالحكي مجرد علاقاتهم بالحكومة قاعد يعينونهم. احنا طلاب هنا كلنا احنا تعبانين، دراسة صعبه، دراسة بالقوه، يعني جبنا معدلات عاليه، قلت لك اقل معدل 90، وهيك قاعد يعني تروح من 2007 لحد الان ولا واحد تعين. جماعتنا قاعد يشتغلون اعمال حره، كل شيء ما من غير. عندك جماعة المعهد اللي هم اقل من عندنا، هم دبلوم، احنا بكالوريوس. المفروض يعني التعيين اولوية لنا احنا، واحنا كليتنا موجودة بس بغداد موصل، يعني شيء نادر، وما قاعد يشملوننا بالتعيين. لحد الان ولا مسؤول قابلنا. قاعد نطالب بحقنا، واكثر من مرة طالبنا وطلعوا طلاب، بس ما حد طلع وقابلنا ولا واحد اعطانا اي حق. احنا مهندسي تقنيات الاجهزة الطبية، كليه تقنية مال بغداد. استاذ، مثل ما تعرف الوضع، الخريجين كلهم موجودين، والفيلم اللي صار احكي لك اياه باختصار حتى ما اطول عليك. الكليات الاهلية بها هندسة تقنيات الاجهزة الطبية، امتحانهم ويانا. الرصانه مالتهم من عندنا، امتحان الوزارة مرحلة رابعه العام هم ممتحنين ويانا، اسئلة موحدة، لان انت تعرف ما يصير ينفتح قسم بالاهلي اذا بالحكومة مو موجود. زين، احنا تفاجئنا نزلت الاستماره، مغيرين المسمى، ما مسمين بالاستماره تقنيات الاجهزة الطبية، تقنيات الاجهزة الطبية ما موجود بالعراق لا بالاهلي ولا بالحكومة هيك قسم. هم سووا هاي اللوفه حتى يعينون الاهلي. باي حق سووا هذا الشيء؟ والله نواب رحنا ما حصلنا جواب، وكيل الوزير طبينا له قلنا له يابا ارفعنا هذا الكتاب للوزير. قال تمام تانوني، رجعنا له قال الشغلة مو يم الوزير، راح رفع للتخطيط. اخذوا لي التخطيط، وبالتخطيط يقول انا ما علي، انا تجينا اسماء وتجيني درجات واعينها. رحنا النواب ما سوى لنا شيء، رحنا القاضي محمود الحسن، راحوا لجماعة همينا قلنا بلكي يساعدنا بشغله قانونية فد شيء، هم قرا الكتب ورا شوية قال لهم شغلتكم مو يمي. يعني الصار، يعني هذا الصار بتاريخ وزارة التعليم كله ما صاير. لا تقول خطا الاستمارة نزلت، او شوف اول شيء الاستمارة نزلت صار عليها لغط، بعدين لغوها. اول شيء نزلت قالوا بس سنة 2017 2018 يتعينون، صار عليها لغط، بعدين لغوها، بعدين انفتحت سنة 2011 12 13 14 15 17، وهو هذا الوضع يعني. النائب اللي عينوهم انا راح اوصلكم. والله وقفتنا تأسفية. الدولة دمرتنا دمار. أول شيء احنا طلاب أجهزة طبية، مهندسين تقنيات أجهزة طبية، يعني المستشفى كل أجهزتها ما تشتغل إذا مو أنا أشغلها. كلية تأسست القسم من 2000 لحد 2007 تعيينه مركزي، مشمولين بالتدرج الوظيفي، يعني ما عندهم أي حجة. بال 2007 صدفة إنه انلغى التعيين المركزي مالتنا. ورا فترة كل شيء ما صار، بقينا بدون تعيين. اغلب مهندسينا قاموا يشتغلون شركات اهليه. نتفاجئ ان تنطلق استماره للتعيين الاهلي، كليه اهليه، كليات اهليه، ماخذ مصادر من عندي وماخذ مناهجه من عندي، رصانته العلمية من عندي، وماجستير مالته من عندي. مجرد انه هو عنده واسطه وعنده مسؤول وعنده يعني اكو الظهر يحميه، انه خلاه انه هو يتعين الوزارة. هو معدل 58 واحنا اقل طالب عندنا 93. احنا مو ضد الاهلي، okay انت شملت الاهلية بهذا الشيء، بس بنفس الوقت اكو فد شيء اسمه حكومي. ما عندنا قانون بالدولة يقول لك انه الاهلي قبل الحكومي، لازم الحكومي افضل من الاهلي. انت شلون تسوي الاهلي هيك؟ شغله ثانية، طلعت الوزارة ورا ما التقوها الشباب مغيرين انه المسمى الوظيفي مالته من مهندس اجهزة طبية اللي هو نفسي، مغيرة مسويه تقنيات اجهزة طبية. والدولة بقانونها انه ما يصير ينفتح فد قسم علمي باي كليه اهليه اذا ما موجود مثله بالكلية الحكومية. زين انت من غيرته وسويته هيجي، هاي مو ضد الاوامر الادارية؟ ظلمتني، بس انت عندك ظهر انه خلاك تتعين. فاحنا كل اللي نريده انه احنا همتين يشملونا بالتعيين المركزي او يشوفونا حل، احنا بالعكس احنا نفرح لهم جماعتنا واخواتنا الاهلي، بس بنفس الوقت انا طالب معدل 93 ومن كل محافظات العراق، انت جايب 58. يعني هل يا ترى من الصحيح انه انا اعين الاهلي واعيف الحكومي؟ بعد ما نعرف، ان شاء الله خير، بس ولو ما مأملين شيء من الدولة. استاذ احنا طلاب هندسة تقنية الاجهزة الطبية اللي بالدوار. استاذ احنا كليتنا تاسست 1999، 2003 خرجت اول دفعه، من 2003 ل 2007 التعيين مركزي، وراها صار تعيين مو مركزي، وراها جت شنو؟ جت الكليات الاهلية. الكليات الاهلية اول شيء قصتهم اهليه، بعد احنا كليتنا نعرف شنو الاهلية وشنو الحكومي. يعني احنا عندنا طلاب استاذ انا دفعتي بها بنين طلع 94 بدفعه استاذ اللي تخرجت، وهسه اكو طالب ويانا مرحلة اولى، هسه مرحلة رابعه حتخرج، ويانا طالب مرحلة اولى استاذ معدله 94 ويا ما ذوي الشهادة وصل 100 ونص استاذ. يعني هل يا ترى الطلاب ابو الاهلية يتقارن ويا بالحكوميه؟ بس اريد افتهم يعني شلون. هو طبعا اكو اتفاقات بين الوزير وبين هاي تنظيم بين الكليات الاهلية، واحنا نعرف الكليات الاهلية وهذا الدعم مالتها انه اكو وراهم ظهرهم، فهاي الشغلة منتين من عندنا. بس يعني شلون اكو عقل يعقلها انه يروح يعين ابو الاهلية اللي طلع 50 معدله، او طالب صناعة يجي قبل يعينه معدله 50 لان هو عنده امكانية فلوس يدفع 4.5 بالسنة ويتخرج، قبل يجي يتعين يقارنون بينا، واحنا طلابنا كلها معدلات، واكثر احنا طلابنا كلهم باقي المحافظات. وهسه تشوفهم بصره، ناصريه، عمارة، استاد بغداد. هسه انا عايف المحاضرات وجاي وكلها غيابات. فاحنا غير نريد نشوف حل، صوره حل هذا، نريد وزير، نريد واحد نحكي وياه، نريد عضو بالبرلمان، اي واحد نريد نحكي وياه. طالبنا الوزارة وعندنا استاذ محمد فخري رئيس مالتنا مال المهندسين، نقابة مهندسين، ودا يسعى بيها، واحنا المفروض نصير طب حياة 5 سنوات، بس الادارة مالتنا ضعيفة، كل شيء ماكو، كل شيء ماكو استاذ. اكثر الطلاب هسه جايين، انا كنت مرحلة اولى وهم مرحلة رابعه استاذ، وهسه انا تخرجت هاي السنة، يعني هسه حتخرج وشفتهم، يعني صار 3 سنوات 4 سنوات خريجين استاذ. هم يشتغلون، ما يشتغلون بالشركات الاهلية بالشهر 400,000 500,000، شو تكفي استاذ؟ اللي يريد يتزوج، اللي يريد يسوي شيء. هسه غير نفتهم احنا وين نطي وجهنا. قالوا تعالوا الظاهر، ونجي نتظاهر ونفس الشيء، نجي نتظاهر ونفس الشيء. استاذ ابو المعهد الطبي على عيني وراسي انه هو فني بس يكمل يتعين، صح لو غلط؟ احنا اعلى من عده، انه صار عندنا اكتفاء ذاتي، صار عندنا شلون المهندس من يجي ما يشتغل بيده، مهندس اجهزة طبية قبل يصير يعني شلون مدير، يعني يصير اداري. هذا ابو المعهد التقني استاذ قبل يجون عينوه، يعني يطلع الامر ادارة ورا التخرج بشهرين، قبل جاء ومشى. وراها شو يسوي؟ يسوي تفرغ للدراسة، يطب الاهلية، يعني يضيف لها 4 سنوات، يجي صار هو مهندس وتقني ومتعين، واحنا قاعدين لا حول ولا قوة. ولا واحد قابلنا استاذ، ولا واحد قابلنا. وين قاعدين تجون؟ ناس باكر.